السلام عليكم البنات، واش راكم؟ راكم بخير؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا كامل هانين ومهنين يا ربي. اول حاجة حبيباتي صلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل صلاة وسلام. وثاني حاجة جمعه مباركة. كما كنتم تشوفوا حبيباتي بديتكم نهاري، بديت نهاري، كليت شوية فاكهة. انا ما عندي حاجة في القهوة dessert، نحب حاجة هكا باردة dessert ولا حاجة تحلية ياوورت عفسه كيما هاك. ما نشربش القهوة à part اذا درت فطيره ولا مثقبه. ولادي كي يكونوا يشربوا فيها يغيروني نعاندهم نشرب معاهم. bon كليت شوية تاع الفاكهة وجزت حاشاكم جوزت نشاف خفيف على شنابر، مع راني عيانه وكامل ولا غير جوزتو بالسيف. l'essentiel واحد كيما يقول لك والفنا هذه العادة تاع تسياق وكامل. درت شوية صانيبو جوزت نشافه خفيف باش تبقى ريحه شابه في الدار. جوزت كامل نشافه خفيف ومن بعد درت فطوري وفطرت انا ووليداتي. درت طعام، راكم عارفين اليوم الجمعة، عادة من عادات الجزائريين يديروا طعام بالجمعة. درت طعام ومن بعد ما فطرنا خرجت لهنايا الماعن، نقيت كامل الكوزينة. برهان قال لي ماما نغسل لك الماعن كي شافني خرجتهم لهنا الفيروندا. صدقوني يا البنات غير كاينه la vaisselle، بصح والله العظيم غير عجزت نحطهم فيها. قلت هيا نخرجهم لهنا ونقعد لهنا ونغسلهم غير بالعقل. هيا كي قال لي برهان نغسلهم نقعد خلي كيما جات تجي، كيما غسلهم يغسلهم. ساعة يا البنات والله العظيم غير خلعني كيفاش غسلهم وكيفاش حطهم يقطروا في السلة. قلت له والله غير زين، la prochaine fois كي يكون عيان نعطيلك تغسل لي. المهم كيما كنتم تشوفوا، شوفوا كيفاش حطهم لي هكذا في السليله ودناهم للصور وخلاهم يقطروا. قال لي c'est bon ماما خلاص راني كملت. المهم ومن بعد الماعن دخلنا درنا la sieste ريحنا. ومن بعدكم عارفين الكوزينة toujours تسنى فينا. دخلت درت العشاء، درت عشايا، نخمم واش ندير واش ندير. سقسيت المسيو قال لي ديري شوية طاجين زيتون. ايا انا حالي تخمم من راسي درت طاجين زيتون. كيما راكم تشوفوا البنات قليت الدجاج مع البصل ودرت سنينات ثوم وزروديه، قليتهم كامل وزدت لهم زيتون ومرقت ونغلق عليهم يطيبوا كامل كيف كيف. يعني ما نديرش الدجاج ويطيب وزروديه ومن بعد ندير الزيتون، ندير كامل كيف كيف يطيب لي بالخف. كما راكم تشوفوا البنات شهيتكم في الجنة ان شاء الله. طاجين زيتون جزائري 100%. ان شاء الله البنات يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم. نتلاقاو في فيديو اخر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.